أكد عضو مجلس الأمة صالح عاشور أنه على النواب الشيعة التنسيق مع كتلة الأغلبية في مجلس 2012 للمرحلة المقبلة. عاشور أوضح أن هناك الكثير من المشتركات بين النواب الشيعة والأغلبية وأن مصلحة الكويت تجمعهم، وشدد عاشور على أن المصلحة العامة أهم من المصالح الخاصة وأن المرحلة المقبلة تحتاج التضحية لأجل الكويت وشعبها. عاشور قال أن الاعتماد الكلي على الحكومة خطأ استراتيجي. وينضم إلينا مباشرة عبر الهاتف الدكتور خالد شخير، حياك الله. حياك الله. حياك الله دكتور، كيف تقيم دعوة عاشور لنواب الشيعة للتنسيق مع أغلبية مجلس 2012 للمرحلة المقبلة؟ والله أنا أعتقد هذا الأمر تعودناه دائما، يعني عندما تغرق سفينة الحكومة يلتحق البعض حتى وإن كان متأخرا في ركب النواب الإصلاحيين أو يلتحق بإرادة الشعبية. هذا السيناريو تكرر في مجلس 2009 عندما لحق نواب العمل الوطني في آخر الوقت لإسقاط ناصر محمد. هذا المشهد يتكرر مرة أخرى. نعم، طيب هل هناك خطوات معينة لديكم للتعامل مع مثل هذه الدعوات؟ والله هو ما صار إلى الآن شيء رسمي، لكن نحن نتعاون مع الجميع، من يريد الإصلاح لهذا البلد نتعاون مع الجميع. لكن أنا اسمح لي أخي، أنا حسب الاتصال اللي جاني أن أنا أتكلم في موضوع آخر وليس في هذا الموضوع. طيب ما هو تقييمك للتطورات في الساحة المحلية التي نشهدها هذه الأيام؟